اكتشاف مذهل يهز العالم. أطنان من الذهب تحت قصر بشار الأسد. تم الكشف عن كنز ذهبي هائل تحت قصر الرئيس السوري السابق بشار الأسد. بحسب تقارير موثوقة، تمكن فريق من الخبراء والمهندسين العاملين تحت إشراف الأمم المتحدة من العثور على أكثر من 100 طن من الذهب المخفي في أنفاق تحت الأرض بالقرب من العاصمة دمشق. العملية جاءت بعد تحقيق دولي استمر لسنوات حول أموال منهوبة يعتقد أنها نقلت خلال سنوات الحرب. مصادر محلية أكدت أن الذهب وجد داخل صناديق خشبية محكمة الإغلاق، بعضها يحمل أختاماً تعود إلى العهد العثماني، مما أثار تساؤلات حول أصوله. الخبراء أشاروا إلى أن الكنز يحتوي على سبائك ذهبية وعملات تاريخية، مما يقدر قيمته بمليارات الدولارات.